لا شك ولا مرية أي مرية أن في هذا الكون كل إنسان شاك أمام الله سبحانه وتعالى، وكلهم باسطون أيديهم أمام الله سبحانه وتعالى عن الحزن والكرب والمصيبة والبلية، ولا سيما المسلمون الذين انتخبهم الله سبحانه وتعالى لرفع ولإعلاء هذا العلم الإسلامي، إنهم أيضا يقدمون الشكاوى أمام الله سبحانه وتعالى. ولكنهم لا يختارون تلك الطرق وتلك السبل التي يدفع الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون المصيبة والبيئة الشريرة التي سادت في عصر الصحابة وفي عصر النبي صلى الله عليه وسلم قبل الهجرة إلى المدينة المنورة في أرض مكة. ولديكم إلمام تام بالتاريخ الإسلامي بالعهد النبوي، وبالتالي بالتاريخ الإسلامي الذي كان موجودا قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة في أرض مكة. لا شك أنكم تعلمون أن أجواء مكة ما كانت مناسبة وما كانت ملائمة للنبي وأصحابه الكرام، ولا شك إنهم كانوا يعبدون الله سبحانه وتعالى، إنهم كانوا يسجدون أمام الله سبحانه وتعالى. رغم ذلك إن الله سبحانه وتعالى ابتلاهم واختبرهم بابتلاءات مختلفة، فثبت هذا أن الله سبحانه وتعالى يبتلي في هذا الكون كل من يؤمن بالله سبحانه وتعالى. ونحن أيضا من المؤمنين، ونحن أيضا من المنقادين لله سبحانه وتعالى، ونقول كل لمحة وكل وقت مفتخرين بأننا نؤمن بالله سبحانه وتعالى. ولكن هل هذا القول الصحيح؟ هل هذه الدعاوى التي نقدمها هل هي دعاوى مختلفة أو هي دعاوى متقنة؟ فلذلك إن الله سبحانه وتعالى يختبر ويمتحن كل من يدعي وكل من يرفع هذا الصوت بأنه يؤمن بالله سبحانه وتعالى. فماذا نفعل في ذلك الوقت؟ فالنبي صلى الله عليه وسلم هدى الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون بأن يتمسك بالدعاء أمام الله سبحانه وتعالى. ولا شك إنكم تعلمون يا أيها الطلاب إن الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون إنهم كانوا يدعون الله سبحانه وتعالى ليلا ومساء وصباحا وكل وقت، وإنهم يعلمون ويتقنون في هذا الكلام أن الله سبحانه وتعالى هو المعامل، أن الله سبحانه وتعالى هو رافع الحاجات، أن الله سبحانه وتعالى هو دافع المضرات. إنهم كانوا يؤمنون بهذا القول. وأما نحن فهناك فقط تعابية وشكاوى، ولا نختار تلك الطرق التي اختارها الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون. وما هي الطرق؟ هي طريقة الدعاء. أين الدعاء؟ أين بسط اليد أمام الله سبحانه وتعالى؟ هل نحن نسهر؟ هل نحن نتهجد؟ هل نحن أمام الله سبحانه وتعالى باكون؟ هل نحن أمام الله سبحانه وتعالى متضرعون؟ هل نحن خاشعون أمام الله سبحانه وتعالى أيدي لمحة؟ فكيف يعامل الله سبحانه وتعالى؟ فإن المسلمين في العالم كله في العصر الراهن فإنهم لا يدعون الله سبحانه
برحمته ويحيطهم بكرمه ويحيطهم بفضله. فيا أيها الناس، فعليكم نظرا إلى هذه البيئة الشريرة وإلى هذا الجو الشديد ندعو الله سبحانه وتعالى كل لمعة إن شاء الله سبحانه وتعالى هو ينزل علينا الكرم والرحمة والفضل الذي أنزله الله سبحانه وتعالى في عصر الصحابة رضوان الله عنهم أجمعين، وندافع عن الإسلام بكل حماسة، وندافع عن الإيمان وعن قلعة الإسلام التي بناها النبي صلى الله عليه وسلم بكل عاطفة، بكل حماسة، بكل قوة، بكل ثبات وبكل استقرار. إن فينا حماسة نحو الإيمان، نحو القرآن، نحو الأحاديث النبوية، فنحن نشاهد في الأيام الأخيرة كيف إن الشاب الجليل والشاب البطل الذي دافع عن القرآن، الذي حال بين إحراق القرآن وبين ذلك الرجل الشديد الكلب، كيف إنه؟ فعلينا يا أيها الإخوان أن نشحن بطارية قلوبنا بحماسة الإيمان. فلذلك علينا أن ندعو إلى الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا وأن يوفقنا للثبات في هذا الإسلام وفي كل مرحلة وفي كل مصيبة. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.